الولاد اللي الصراحة الله ما عارفينش بالقيمة ديال هاد السيده. هادشي اللي. الله يخليك بركة ام زهره. امين امين. ويخليك بصحيحتك واقفة والعقيل ديالك والبصر وتكوني على خير وبخير. ام زهره الشعب ديالها هو ولادها، الناس اللي كيبغيوها هما ولادها، وعارفين بقيمة هذه الام، عارفين. الام ديالنا حاشاك، شي كلمة لوليداتك المغاربة كاملين اللي مصدامين معاك. كنطلب الله ينقص من عمري ويزيد في عمري. ربي يطول لك عمرك يا رب، يا ربي يطول عمرك ويخليك لنا ربي بركه. يزيد في عمرهم ويساويكم الله يا الشبان الكاملين كاع اللي كيبغي وطنه ويموت على ولادو وبلادو، راه حاجة الحب. والله الا امي زهره انت راه بركه. علاش؟ بركة على علاش انت بركه؟ ولا تبارك الله. عندك والديك؟ عندي غير الوالده، الوالد الله يرحمه. تهلا. يا ضروري ضروري. وجهك ومالك وولادك، ولادك ما غدوزوش. خليك بركة وصافي. امي زهره انت راكي بركه، ودائما كنقول حتى في القناة ديالي كنقول لهم شتي ديك السيدة ما عارفينش بالقيمة ديالها، هذيك مراة مباركه، هذيك خصكم تصبحوا عليها وتسخنوا لها ميها ما بغاهمش. وتقربوا لها ما فهمتش والله ما فهمت مع الاسف. يتلاقيهم بالرضا، يتلاقيهم بالسخط، يتلاقيهم بالرغبه، عيد ما تلاقاوش. امي زهره انت وليداتك هما المغاربة كاملين، واللي بغى شي يتبع شي طريق دبر راسو. الله الشاهد الا في الجد كنوض نصلي. ورضي عليهم كنقول كاع وادعي اللي معاهم. كتفتنا كلمة زوينه، ربي غيفرش له فين. دعي معاهم، غير دعي معاهم وخليك انت احسن منهم ان شاء الله، دعي لهم بالهداية ان شاء الله بحول الله. زدتهم وعاونهم الله على وليداتهم وعلى والديهم كان، واللي ميت لوالديه الله يرحمهم. وهذه رسالة اللي ما عنده لكم. اللي يرحمه الله يرحمه. يا ربي امين. داروني فيا الزهايمر. يا شرف. هبل. كنفعة. طماعه كتبغي اللي يدور معاك، هادشي كامل سمعناه واستنكرناه وحشومه وعيب وعار وراه حشومه. انا الرسالة ما كنوجههاش غير لولادها، كنوجهها حتى لذاك المتابعين والقنوات، عيب عليكم، هذه راه جداتكم جداتنا كاملين. كتجبر صاحب او صاحبه قناة كتطلع وكتقول كلام خبيث على هاد السيدة، هاد المراة المباركة ما شاء الله عليها، شوف السن ديالها تقريبا 100 سنة والحمد لله ومازال كتهضر وعاقله، ردوا فيها دابا الزهايمر. دابا يحيد. آه. دابا غيحيدوا غير يحيدوا ملي تا هو. غيندم غتحطو ندم. غادي يلقى اللي خسر خسر. الا كنت ضالة انا غنقول. سعداتك يا فاعل الخير، سعداتك يا فاعل الخير يا ما مزهرة. مشى حتى واحد فهمت عليا؟ لا اله الا الله. مازال ربي، احنا ما كنبغيوش حتى شي واحد الاذيه، والله ما كنبغيوش شي واحد الاذية، ولكن نتوما انتبهوا لراسكم ولحقوا راسكم قبل هاد السيدة. العمر فينا وفيها ما عرفناش شكون السابق، ولكن الاعمار بيد الله، غدا بعد غدا تندموا ولكن ما غاديش تنفعكم الندامة، راه وسخ الدنيا دايز. انا خويا صغار مني، صغار مني. شا مسكين الله يرحمه في هذا الاسبوع. ها هو عاد ما ما في هذا الاسبوع. عاد البارح راني مشيت. يلا. عيطوا عليا. وهنا بنادم خصو يعرف شنو راه الدنيا ما كتسوى حتى شي حاجة، راه الشبان مشاو، وهذه رسالة لكم. ديك المدينة اللي طاحت كاع وليدات. ها. كل شيء مشى مساكن، ما كانوش ناويين عليها كاع. هما درعوا الناس الزريعه ما نهضرش. والو المسخيه المزهره المسخيه مسخات. بنت ربيتهم 4 شهور. والله الكلام مع امي زهره الى حلو، اول مرة صراحة الله كنتلاقى مع امي زهره مباشرة، ولكن كنعرفها من شحال هادي. اللهم الحمد لله فاش كانت مع البدوية وكانت كتدق خلنا الفحول. الله تكرف. لا ما تقولش. عندي. شوف ما تعرفش الخير فين راه، ربي غيرفع لك الدرجة ان شاء الله. المبروكين حنا المبروكين. شوف امي زهره. اللي داك الراجل ما دخلش ما يلقاش اللي تبع له. لا حول ولا قوة. ربي دار له خير مرضي الوالدين، يعني كيحمل امه ودارو هادو المرض. والله ام زهره الى الهضرة معاك حلوة. والله وليدي حنا حلام لا سلحنا مفرشين. الحمد لله. سيدي ربي. والله مع الاسف والله الا كناسف على هاد الاولاد اللي الصراحة الله ما عارفينش بالقيمة ديال هاد السيده. هادشي اللي. الله يخليك بركة ام زهره. آمين، آمين. ويخليك بصحيحتك واقفة والعقيل ديالك والبصر وتكوني على خير وبخير، تيقبض الله العمر. شاكرين. يلا ام زهره. سمحوني. خليت لك الراي. ام زهره الشعب ديالها هو ولادها، الناس اللي كيبغيوها هما ولادها، وعارفين بقيمة هاد الام، عارفين شنو معنى الام، عارفين شنو معنى الامومه، عارفين شنو المعنى ديالها. اما نتوما الا قتلتوا امكم، حنا بعدا من زهره مازال حيه، والله يخليها لينا بركه. ولكن اش نقول لكم، راه خطره اخرى ما ينفعكمش الندامه. غير بغيت نقول لكم وياكم، انا بعدا اول وحده غادي نقولها كبنت الشعب، وكاع كنحس شنو هي امي، وكنحس بشنو هي بنتي، وكنحس شنو هي معنى الام ديالي. خطره اخرى راه الا العمر بيد الله، الا مشات امي زهره ماتت وخرجتوا بشي فيديو ولا خرجتوا بدموع التماسيح، انا اول وحده، انا اول وحده غادي نخرج وغادي نعطيكم علاش كتقلبوا. انا اول وحده، حيت دابا راكم ديتوا عزاها، شتي دابا راكم ديتوا عزاها. ولكن حنا كنقولوا الله يعطي طول العمر لامي زهره العقد الوالدين. حنا كنقولوا الله يعطي طول العمر لامي زهره حتى تشوفوا فيا. غير بلاتي عليكم، بلاتي امورات ما قدانيش، غير بلاتي دابا يكبروا. وانت اللي كتكوني مورا الكاميرا وقتلتي حناك، وقتلتي حناك. انا كنقول نصك بقات لي حنه، نصك بقات لي حنه، نديرها فوق ظهري، نديرها فوق ظهري. وراكي تعيي تقولي شي كلمة طيبة من بعد على امي زهره، من حيت راكي قلتي وسختي امي زهره. قالت لك ما تجيوش عزيوني في جداتي. باش تعرفيها باغية غير الانصص وباغيه غير راكي تبزبزتي، غير سيري الله يعاونك، راكي تبزبزتي وراكي خديتي حقك في الدنيا ومازال غادي تاخذيه ان شاء الله يا ربي. باش ما درتي حيت وسخ الدنيا راه فايت، وسخ الدنيا فايت. ولاني راضية من امي، راضية من امي، راها ما تسواليش مال الدنيا، ما تسواليش مال الدنيا. الا قالت لي امي غير سيري ابنتي الله يرضى عليك، ولا غير طحت لامي هكا على يديها، ما تسواليش التصيله المبزبزه، ما تسواليش بوسخ. اذا هي الرسالة نوصلوها باخلاق واداب. وهذه امي زهره، امي زهره انت فرحانة، راكي بحال الوالدة ديالنا. اكيد. راه امنا، راه امنا، ربي يوقف معاكم، راه امنا. والمركب راها فايته، شتي راه فايته المركب، وفي نص الطريق ان شاء الله يا ربي. اللي كنهضر عليك المولا الكاميرا، امرت المصور غادي تقلب فيك في نص الطريق وما تنفعك ندامه. تحياتي لخوتي القناة. زهره كتهز راسها مسكين. صافي ميمتي. كل التضامن معاك امي زهره، حنا وليدات كاملين معاك، كاملين امي زهره العزيزة. حنا كنعقلوا عليك منين كنتي مع البدوية، منين بديتي كنتي كدير المحتوى البدوي وكديري لنا الكحول وكديري داك الوصفات البلدية، ما شاء الله كنا متبعين المحتوى ديالك، لكن مع الاسف هذه واحد السيدة اللي نصبات عليك، اللي نصبات عليك بالملقبه بالبدويه، وصورات معاها وصيفطوا لها الناس واقيلا شي فلوس ولا شي حاجة الله اعلم، وما بغاش تعطيهم لها. تكلم اختي على فمك. اختي اول مرة قلت لها عافاك لا ما عاونيني على وليداتي وداك الشيء، ماشي قلت لها عاونيني على وليداتي. قالت لي واش عندك الدار، واش عندك شي حاجة؟ قلت لها اختي ما عندي انا لا دار لا حتى شي. لكن بنينا لي على المحسنين هما اللي بناو لي الدار. من بعد بقات بشرى القدوري تتعاور قبات تقول لها عافاك راه عندها وليدات معاقين، الا ما عاوني على وليداتها راه شفتهم مباشرة. قالت لها اختي لا، قالت لها لا هاد الماركة ما تبقايش تعيط توريها لي كاع، انا القناة ديالي ما بغاش نوسخها بالولاد المعاقين. وتوسخها في الدار في امها وفي الدار. السلام عليكم، الله يطول عمرك، الله يعز بك يا ربي، الله يخليكم صحيحتكم بكم حنا كاينين، الله ينوركم، الله ينوركم، حنا بكم كاينين، الا ما كنتوش نتوما حنا راه ما كنسواو والو. الله يكثر خيرك. الله يرضي عليك على النبي ولا اللي ما عندنا، نتوما حفيداتكم، نتوما وليداتكم. دابا هادشي دوزا بنتي تبقى معاودة وغتندمو. الله يرضى عليكم، انا سلمت عليكم سلام.